خنزلوا اللحم يا ربي. الدوالة دابا دايرة 10000 ريال الكيلو. واخا كزار ما غاديش نعيد، انا واخا كزار ما غاديش نشوي نهار العيد. انت ملي قرا وليداتك غادي تمشي تشري مليون، تشري العيد بمليون، وعاد المصاريف والعطريه والروينه. دابا خاصو اللي عيد الله يخنزلوا اللحم يا ربي. وهذه عواشر. حمدنا الله ما كاينش العيد، حمدنا الله تنجيبوا المعيشة للوليدات في السوق. الله يجعل البركة، الله يجعل البركة، وعيشين ما خصنا حتى حاجة، وبعد الصحة عايش المري. ها البقيرات عايشين من البقيرات والكسيبه، والله يجعل البركة. ماشي مناش عايشين من الكسيبه. ها البقر شوية وصافي. ها على حسب المعيشة وصافي، العلف غالي، كلشي غالي، كسيبه غالية. والبقرة كاين اللي واصله 4 ملايين، كاين اللي واصله 5، كاين اللي واصله 3، 3 ونص. الله يجعل البركة. هذا هو. ها يا عم مليون و20 هذه، هاي راجع شوية ديما، شحال كان البقر غالي، هذه ما طاح البقر. الله يجعل البركة. ناكل من الرخيصة ومن الغالية وعيش وغادر الوقت شوية عيات هذه الايامات مع الحصاد ومع مليون و20. ها هي زينة، ها هي انا سيدي انا. دعيت الناس اللي بغا يعيدوا هذا العام راه امراض، خصهم يحترموا سيدنا بعدا. كاين اولا يحترموا سيدنا، وهذا الشيء هذا بالمصلحة ديالنا، ماشي يطيحوا بالكلمة ديال سيدنا. الله يشدنا في سيدنا، الله يشافيه. ماشي الناس يشريو العيد خاصنا ويديو يقول لك هذا السبوع السبوع السبوع، راه ما كاين لا سبوع لا والو. بنادم يحترم سيدنا، والله الله يشافي سيدنا، والله يشافيه، والله يطول عمره. يديو يعيدوا ما كاين لا سبوع لا والو. تيديو يعيدوا بلا تيقول لك راه عندنا السبوع، راه ما كاين لا سبوع لا والو. بنادم يحترم سيدنا بزاف. الله يعاونك، الله يعاونك سيدنا، الله يجعلنا بعمرك، والله يعاونك، الله يعاونك. شتي مجي الدراوي، الله يعاونك، الله يعطيه الصحة، الله يعطيه العوين، الله يعاونه على الشعب، الله يشافيه، الله يشافيه، الله يشافيه، الله يعطيه الصحة، الله يعطيه الصحة ويعطيه العوين. امين. خص بنادم يحترم شوية، يحترم شوية، ما يطيحش بالكلمة ديالو. سيدنا الملابس ديال العيد، بنادم يلبس وكسي الوليدات. فين مليون فرانك باش يشري العيد؟ ملي كتشري قرا وليداتهم غادي يمشي يشري مليون، يشري العيد بمليون، وعاد المصاريف والعطريه والروينه وكسي الوليدات، راه خصو مليون ومليون ونص. غادي يتكافى مع هذا الوقت، هذا الوقت راه ولا صعيب دابا، فهمتيني؟ شوية الله يجعل بارك اللهم ولك الحمد. راه بنادم يجيب هكا ديال الخضرة ويدخل الوليدات، الحمد لله. بنادم ما يعيش يعيش، ما يموتش بالجوع. راه بنادم اللي بغى يدير الجوع في القلب ديالو راه ما كاينش الجوع، حيت ما كاين الله راه كاين كلشي في الدنيا، باقي كلشي بنادم باقي عايش. دابا ان شاء الله فاش غيعطيهم 8000 ديال الدعم، دابا عاد تبان الغنم، فهمتي؟ دابا عاد بينوا الغنم. شحال هادي ملي جاو كيحصيو الغنم قالوا ما عندناش الغنم، دابا منين غيعطيهم 8000 ديال الدعم عاد يبان الغنم. وزيدونا اخويا دابا هاد الايام هادي حتى اللحم غلا، الدواره غلات، الراس غلا، كلشي غلا، فهمتي؟ واش غنقول لك، المواطن راه ما متفقنش، المواطن راه الاغلبية شراو العيد، راه الاغلبية مشينا ساومنا عند اللي عنده اللحم الاغلبية دابا خاصو البروسي والحبس، خصوصا الناس ديالنا هنا في البادية يدوروا الاماكن، فهمتي؟ يجيبوا عنده كيلو ديال اللحم، الناس راه بزاف. معمر البريد خاصو الحبس، خاص ضروري شفتي شي يدور في المحلات، خاصو الخطية والحبس هذاك. وسيدنا الله ينصرو، الله يطول عمره، فهمتي؟ الله يشافيه، الله يطول لنا في عمره، مسكين راه دار معنا الجميل، دار معنا مزيان. ولكن هاد الناس اخويا راه ما كيحترموا لا قانون لا والو. شتي هاد الناس ديالنا هاد المغاربة راه ما كاين لا قانون لا حتى شي حاجة، فهمتي؟ اللي قالها سيدنا خصنا نمشيو عليها. السلام عليكم ورحمة الله، عواشر مبروكه. حنا كنتواجدوا بجماعة بن منصور سوق الحد اولاد جلون. مرحبا بالجميع، انا كنقول لكم مرحبا بكم. انا كنتواجدوا هنا، اللحم ديال العجل ما كيتعداش 90 درهم. علاش؟ لانه كان ذاك الخطاب ديال سيدنا، من بعد الخطاب ديال سيدنا بقى اللحم 90 درهم، وبقى العيد كان العجل كان غيوصل ل 140 ولا 150 درهم. دابا حاليا الغلمي داير 85 درهم، عليها باش البكري بقى بداك الثمن ديال 90 درهم. وبالنسبة للشناقه من واحد الناحية الحق ديالهم الكسابه وداك الشيء علفوا مساكن، وطلع منهم انا واحد واخا بزاف، حتى انا كان عندي الحواله كانوا كيعلفوا وخسرت فيهم، لحقاش من المشرى كان غالي شي شوية، ومن تحية العيد ولاو كيبيعوا باقل ثمن. واحد القضية كيقولوا راه بزاف، راه حنا كنصبوا على حنا كنشريو، حنا الجزاره كنربحوا بزاف في الغلم. الغلمي ملي كان غالي راه كان داير 150 درهم، ملي كان الحولي غالي. دابا حاليا الغلمي داير 85 درهم، تقريبا 50% اللي تحيدات. وبالتالي حنا شحال كنديو في الحولي راه ما كنتعداوش فيه 150 200 درهم 300 درهم. الا كان شي حولي رخيص كاع كدي فيه 400 درهم. هادشي اللي كيدير الجزار، كيبيع بداك الثمن، كتبقى له السقاية، كتبقى له ديك الدواره وداك الشيء اللي كيربح فيها. هادشي اللي كاين. وكنقولوا للشعب الوطني رمضان عيد مبارك سعيد. والناس اللي ما انا كنهنئ الناس اللي ما عيدوش، لان خصنا نتحدوا. مع سيدنا، لان عطانا ما نذبحوش. والناس اللي معيدين يسمحوا لي، انا تنهضر عادي، تنهضر بالمعقول، انا لا ما يتقلق مني حد. حنا كنقولوا سيدنا حيدنا العيد راه ما غاديش نعيدوا، حتى واحد ما كيعيد. انا العائلة ديالي la famille ديالي حتى واحد ما معيد، صافي. ياخذ بنادم اللحم والماكله، الماكلة راه على الايام. وهاد جماعة بن منصور كنهنئوا الناس ديال الجماعة اللي كيقوموا بواحد الدور مزيان، وكنهنئوا السلطة المحلية ديال جماعة بن منصور اللي كيراقبونا كل صباح، وكنهنئوا الطبيب البيطري ديالنا اللي كيصبح معنا في الصباح هنا 4 الصباح، اللي كيراقب داك الشيء وكيدخل داك الشيء. اي حاجة عيانه راه كترجع، شي حاجة مريضه خايبة ما مزياناش راه كترجع. احنا كنهنئوا الطبيب البيطري ديالنا. وكنقدم لكم راسي، انا ايوب سعودي رئيس الجمعية سابقا، يعني عارف كل شيء. الطبيب ديالنا البيطري راه كيجي كيقوم بالواجب ديالو، السلطة المحلية القيد كيصيفط المخازنيه ديالو ديما كيكونوا هنا، الجماعة رئيس الجماعة كيصيفط الاعضاء ديالو. يعني هاد السوق ديال جماعة بن منصور نقولوا احسن الاسواق بالنسبة la région ديال الغرب، احسن سوق هو هذا السوق ديال جماعة بن منصور وسوق الاربعاء الغرب. انا مازال تنقولها وتنعاود نقولها، انا واخا كزار ما غاديش نعيد، انا واخا كزار ما غاديش نشوي نهار العيد، انا واخا كزار ما يمكنش ليا نطلق الريحة على الجيران ديالي. كنقول انا لخوتي المواطنين راه ديما كياكلوا اللحم. انا كنقول واحد القضية بالنسبة لهاد الجماعة ديال بن منصور، عندهم واحد القضية من الحد لحد كيشويو، هادو كيشنشطوا على طول العام، ما كاين مشكل. وانما بالنسبة للعيد، نهار العيد انا الا كان الراي، الا بغاو يتحدوا معايا خوتي المواطنين، نهار العيد حتى واحد ما يشوي، نطيبوا ناكلوا عادي، هادشي اللي كاين. تبارك الله عليكم وعواشر مبروكه. السلام عليكم اخوان، حنا دابا كنتواجهوا بالسوق الحديد ديال جلول. الغنم اليوم طايحة في الاثمنه بزاف، والله ينصر سيدنا، الله ينصر اللي حيد هذا العيد مزيان. المواطنين واقفين تحت بزاف، ما حارتهم من الصير، ما حارتهم من القاوت حوايج مزيان اللي تحيد هذا العيد الاضحى، مزيان اللي تلغى. الناس فرحانة بهذا القرار، كنطلبوا من المواطنين كاملين ان شاء الله بجد الله ما يكونش العيد، العيد خصو ما يكونش. علاش العيد ما يكونش؟ صافي سيدنا الله ينصرو، كاين الانسان اللي مضرور، سيدنا خطاب قالت العيد ما كاينش، حنا ما خصنا بعيد، مع القرار ديال سيدنا، حنا مع القرار ديال سيدنا الله ينصرو، العيد خصو ما يكونش. بالنسبة للناس الا بغاو يعيدوا صافي، جارك حداك مسكين، كاين الانسان اللي ما عندوش، كاين الانسان اللي ما عندوش مسكين، خصو ما ترخيش عليه شوية وتشوي حداه مسكين، شوية يحس بواحد المضرة. انا كنطلب من المواطنين كاملين ما يعيدوش. علاش؟ حنا عندنا واحد المشكل، عندنا واحد المشكل فينا حنا المواطنين، الشعب ديالنا ما مستاجبش. شو الافارقة، واحد كيجي من السنغال، واحد كيجي من الكابون، واحد كيجي من غانا، واحد كيجي من كوت ديفوار، هذوك الناس كيجيو كيديروا يد بيد وكيوصلوا للهدف ديالهم. ماشي حنا واحد ضد واحد، علاه ما كنوصلوش للهدف ديالنا. وكنطلبوا من المواطنين كاملين العيد ما يكونش ان شاء الله، حنا ما بغاش يعيد حتى شي واحد. الله انا ما عنديش بحرقه اخويا ديال راسي اخويا، ولكن راه كنشوف شي ناس انا ما موفرش بزاف، بزاف ديال الناس ما موفرش، بزاف ديال الناس ما قادر مساكن حتى على السوق ديالهم. 99%. من السوق كيجي السوق حتى كيتقاشم مسكين باش يوفر ديال السوق ديالو. انا كنطلب عاش الملك والله ينصرو والله يطول في عمره، اللي حيد هذا العيد، اللي حيد هذا العيد راه مزيان. كانوا شي ناس مساكن راه ما قادرينش يشريو، كيجيو هنا للسوق كيبقاو يبكيو. شوف حنا ما عندناش الغالب الله، السوق هو باين لك، هو باين لك، والسوق راه مزيان طاح في الاثمنه، والعام الاخر ان شاء الله عتقوى الغلم ان شاء الله بجد الله. المؤمنين ما داخلينش، المؤمنين الناس ديال الاسلام ما داخلش للسوق خاويص، يعني ما كاينش الحماس، عندنا الحماس حيت البركة ما كاينش في السوق، وكانت البركة والمؤمنين داخلين كي كيجيك السوق في ايام العيد، العيد كيجيب الفرحة والناس ناشطة والحماس الناس، يعني الاسلام تفرق دابا، يعني ولا نصك ونص بانوا، يعني مول الفلوس بان واحد الحاجة كاينه. المؤمنين اش عليكم؟ المؤمنين هما اللي المؤمنين خلقهم الله تيساعدونا. دابا اللي كاينين دابا، اللي كاين دابا بحال اللي حنا دابا تفرقنا، يعني اللي تابع الله وجلاله الملك الله يحفظه والله يشافيه راهم باينين، ما كاينش حدا، ما هما اصلا ما دايرينش حماس في الصح. ما كاينش واحد المشكل، كاين واحد هادشي كاين واحد جايب معاه باه، جايب معاه مو، اختو، ولادو، كلشي فرح في الدار، والحماس في المدينة، في العروبية، في السوق، جميع ما يكون. السواق المغرب مروج، كلشي اللي كاين دابا لا ما كاينش. عرفتي دابا شكون اللي معيد؟ شكون اللي معيد؟ معيد مخلوع، ها المشكلة، ها انت معيد ولكن الخلعة فيك، عندك يطلع لي شي واحد، عندك يشوف لي شي واحد، عندك وخايف من السطح، حارم ولادك، بابا كيقول لي شويلي، الدري كيقول لك شويلي، علاش انت غادي بهذا العذاب كاع؟ ديتي ايت من الاولاد، ديتي ايت من المراة، ديتي ايت من الله، من جلاله الملك، من البلاد، من المواطن، جميع ما يكون. علاش؟ وشكرا اخويا والله ينصر سيدي. السلام عليكم. سيدنا الله ينصرو لينا، عطانا واحد الهمه للدرويش مسكين ما عندوش، عطاه الدرويش قالوا العيد ابانا قالنا العيد ما كاينش، ولكن المواطن اختار بالقانون. المواطن اختار بالقانون. حيت ما كيتسوقوش خصو كيدير هذاك، خاص كيف المواطن قالت ابونا قال لك ما كاينش العيد، سيدنا قال لك ما كاينش العيد، الله ينصروا لينا ويجعل ربي يشافيه لينا. حيت دار على المواطن كيشوف الازمة في البلاد، والازمة ها هو دابا البشر كيشري ما كاينش. حنا ما عندناش الدين ديالنا، حنا عندنا اليهود، ما كاينش المسلمين اللي يتبعوا الدين ديالنا. حنا ما خصناش نعيدوا، حيت جات من عند الملك ديالنا، خرج من عند سيدنا الله ينصروا لينا والله يجعل ربي يشافيه ويعافيه. 700 درهم دابا اللحم غلا، الدواره دابا دايرة حتى 10000 ريال الكيلو. هذاك عاد كيضربك اللحم ولا غالي، كلشي غالي، شي حاجة الاثمنه كلها طلعت.